جيتا مخهم العبيطة، حومة مخلطة ريطة مساكين فهيطة، تغير صوتي في كل مكان ما يستعرف الخريطة. في بلد العذاب شكون حكى الحالي نعمل ربي ماني زاد في فلان كنشوف ناس السولان يا مسخين يا عوزان دربكم من دماغي. علي ما نعرف من العداء شوف ولاد الكومبانية السلطات مثل العداء بعرف اخواتي اللي عزوا عليا من ربي كيف بدا ربي يحملني الأذى يحس بخاف الناس تزعلوني علاش في فريق قبيح خاطر اللي هم نسوني لازم اختارهم يطيح شعبي في وطنه بيدوني يحبوا الشعب. اليوم نهار السبت 16 افريل concert، اول concert لكلاي بي بي جي في تونس. عنده برشا كلاي كما تعرفوا ما طلع في حتى بلاصه. اليوم بدا مع اكثر جمهور يحبه حسب قوله هو، باش يزيد ياكد الكلام هذا sur scène اكثر في الاقبال الجماهيري. فما معناها le trip نتاع الناس هذوما برا. Pour le moment الناس الكل متكاتفه، الناس الكل معناها جهود كل متكاتفه باش الحفلة تمشي في احسن الظروف ان شاء الله، معناها نجم في احسن الظروف، وفرصه باش انه نوعية الفن هذايا، فن التمرد وفن الثورة، ياخذ حقه خاطر après tout هذيك مرآة المجتمع. واليوم باش نعرفوا مجتمعنا كيف ما هو، ما غير الروتوش، ما غير الزينة، لا حتى شيء. كلاي بيجي يجي يحكي لكم على المجتمع كيف ما هو والجمهور هذايا. انا راه معناها الحفلة نتاع اليوم c'est un message يحبوا يوصلوها الناس هذوما. فما برشا رسائل اليوم باش تخرج من الجمهور قبل ما تخرج من كلاي، وان شاء الله اللي يسمع يفهم مليح المساجات هذوما. برشاوني ما خافنا والله رب الرحمة عرقنا صحافنا ومارسنا الانتقام ولاد حرام لازم تعيش معهم جدام ما يحبوش الاحترام، ما يحبوش الاحترام، خليك كيما بوكو حرام. الجديد اللي اليوم باش نشمعوها بالباهي، باش نشمعوها موسيقى مش عركة، باش نشمعوها فن ان شاء الله. كلاي يحلم بالشعر ما يتبدلش كلاي، الغنايات يتبدلوا، كلاي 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 ما يتبدلش كيما هو. عليهم مسيطرة تأتي شبكة تتعلم مجتمع يصير شلون هو مش كلاي معناها كي تمنع ما تمنعش على خاطر غنى الغنايات هذوكم sur scène، على خاطر غنى الغنايات هذوكم برك. اما توا واحد في مرحلة نتاع باش يقوي روحه باش من بعد اي كلمة يقولها مسموعه. المصالحة ما فماش مصالحه، فما كلاي ولا يغني من غير كلام زايد، ما هذوما اللي حاجتهم بيه كلاي. معناها كي عملنا هذوما على خاطر ال public نتاع العائلات اللي جاوا اليوم، اللي كانت قبل السبه نتاع ال système الكل ما ينجمش يطلع على خاطر يغني بالكلام الزايد. الكلام الزايد نحيناه، اما مصالحه وثيقة صحت ولا مصالحه ما صار شيء. Welcome في المتاهه، ما تفهم شيء، برشا اسئلة ما هكاك flou ولازمين flou معناها. والمرحلة الجاية باش تفاجئ برشا ناس بالباهي ولا بالخايب ما نعرفوش. راب راهو فن نتاع الشباب يحل في مشاكل الشباب، من ضمن مشاكله الزلط، يعني مش نتاع مدافع على زلط قبل، مدافع على الزوال يطور، مدافع معناها على الناس اللي ماتوا ما لقاوش حقهم. اما معناها اللي لاحقوا على وسائل الاعلام حابين يجسوا الموضوع في زلط، راه فن الشباب، فهمتني؟ الراب هو اللي يحكي على المشاكل اللي عايشينها مش على المشاكل الاخرى. هذاك عليه تلقاه يغني على مواضيع منهم معناها هذا، فهمتني؟ ما نجم انت ما تنجمش تسمع وتري يغني عصر. حفلة أمريكا. هيكون بدل.